ما تزغد ما تبوجي ريح ما براشي، كل يوم sujet يحكي على غاشي، بابات مرزان يما تطرش، طفلات ستيلين ولادي حراش، شعلوا télé ريقلي la fréquence، في الفيلا TV جيناكم en force. حلقة تجيب حلقة حكاية من الأخبار، كي تولي تبع حاجة normal. كريم يا والله ما تبدلش. راك يا العزيز. ça va عمي حكيم؟ والله لاباس. والله الحمد لله. زارتنا بارك الله يبارك. نلقاك يا خويا، تستاهل كل خير عمي حكيم. سقسي يقول لهم عمي حكيم باك تعرف انا نريحوا شوية. واش داير؟ سقسي يقول لكم عمي حكيم باك يوري لك وين ça va. الله يبارك، والله ما تبدلت عمي حكيم. ايه انت ثاني مازال بركة. صح هذه كيفاش شابت واش شوية. داير يا خويا؟ قال لك ما يكبر الراس حتى يشيب راس. صحيت. الحمد لله دوك اعتمرنا، عندنا ثلاث دراري. الله يبارك. زوجين عندنا ثلاث دراري والحمد لله، الله يربيهم على الدين والطاعة. ما شاء الله. وكاش حركة كاش ما كنت دير؟ ما كان والو، ناوي العام الجاي ان شاء الله ولا كتب ربي ندير حجه ان شاء الله. ايه تبارك الله تبارك الله. واش داير اخويا؟ الله يسترك الله يسترك يا خويا. مرحبا عمي بك. حكيم انا ما نطولش عليك بزاف خو، جبت لك واحد الامانة اخويا. وشنو هذا؟ تستاهل كل خير هكذا. ها واش كتب ربي. وهذا علاه يا تستاهل وليدي؟ كل خير. هذه حاجة والو عمي حكيم. ريح هي معايا، ريح كريم. والله والو عمي حكيم يا ودي والله تستاهل كل خير خويا العزيز، والله تستاهل كل خير. استغفر الله. باش عليك انا حكمت quelques joueurs باش نديروا une quête ان شاء الله. حنا ناويين نبعثوك عمره ولا نبعثوك حجه ان شاء الله. يا ودي ما تشقيوش روحكم. يا تستاهل كل خير عمي حكيم. واش بيك؟ اش بك غايز؟ ها؟ والو والو. كتهضر وحدك يا راجل. ايه شتي من قبيلة كي جيت خارج الصباح ها تلاقيت بكريم غازي l'ancien joueur، كان باللي دهشني. جيت واش راك عمي حكيم؟ لاباس ça va لاباس، جيت نطلع عليك وكذا. إيه مرحبا. et pourtant هذا الطفل هذا ما عنديش علاقة معاه مليحة ولا باش يجي يطلع عليا. و déjà كي كان يلعب هو كنت à chaque fois نربيتي نضربه بالصفرة. الحاجة اللي دهشتني جبد لي enveloppe وضعها لي. واش فيها l'enveloppe هذه؟ فيها convocation تاع الحبس. ها فيها الدراهم. هو الدراهم حاجة تزعف. توسوست. بابا هذه عفسه توسوسوا منها الناس، حاجة مليحة. بصح انا لاباس بيا retraité وكذا، انا راني نطلب يعطيني برية تاع دراهم. يحبك، حبوك الناس جابوا لك ما فيها والو. زيدي قال لي اني هدرت مع les anciens joueurs، هدرت مع les arbitres كذا، راح ندير لك requête باش نبعثوك عمرها. عمرها حاجة مليحة بابا، فاميلتك وما داروها لكش، هذا vrai ناس ملاح. زاد قال لي اليوم رانا كاينين غدوه ما كاش. هذه غير قالها لك. اي نوض اسمع البابا ومي دقت قوة. عمي حكيم. نعم. واش راك؟ لاباس؟ منير. راك فضيل انا ماشي منير. اوه فضيل. واش راك لاباس؟ ça va واش راك؟ نعاود واحدة اخرى خويا. خير. هذه تاع توحشتك. لاباس بخير. الله يبارك. bien. باش تفكرني. الله يحفظك خويا، وجبت لك cadeau قاليت تاع les anciens. هذه واش تفكرك؟ وهذه علاه؟ هذه تفكرناك parce que انت حاجة كبيرة و jamais نساوك. يا ربي يا ربي، جوز جوز. مرحبا مرحبا. الله يحفظك معنا. الله يحفظك bien sûr. فضيل عندي. والله غنفرح هكذا كي نشوف les gens كانوا عندنا وداروا situation ما شاء الله. الله يحفظك. وعلى بالك على جيتك اليوم؟ ايه جيت تشوفني bien sûr. مرحبا بك. bien sûr نشوفك. جيت نفكرك، تفكر ال dernier match اللي اربيتريتني فيه ولا؟ إيه رديتني 20 سنة لورا. bien sûr نشفى عليه. لعبتو match à l'extérieur. À l'extérieur. وخلاص الماتش الا ما خاطنيش الذاكرة 2-1 بالبيناتي. جيت نحكي لك على البيناتي هذيك. ايه. عرفت بلي البيناتي هذيك ما كانش منها. ولا غير قالوا لي فوضيل ي plonger مليح في البحر. جيت justement باش نطلب منك السماح على هذيك البيناتي. لا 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 لا، هذه 20 سنه، واش تطلب السماح؟ ما تطلب والو. ايه صح بنتي صح، هذه طفيله الله يبارك. الله يبارك، ما شاء الله. صحيتي بنتي صح، ايه. قلت لك جيت باش نطلب منك السماح. ما كان والو. لاخاطش هذيك بيناتي ما كانش منها، واباك واحد يدير كلش باش تربح l'équipe تاعو. والصغار واحد راك تعرف يطيح وينوض وكذا غير باش يربح. صح. جيت باش نطلب منك السماح. بصح هذيك راهي 20 سنه، خلاص نساها، ما كان والو، ما كان والو. نسى، انا ما نساش، انا la conscience تاعي ما خلاتنيش نتهنى، وهذه دنيا راك على بالك، اليوم راك هنا، غدوه راك لهيك. اشرب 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 شوية جهه. استغفر الله. هي. هاي. وهذا واش تيدير؟ هذا كيما تاع الصباح عطاني دراهم وذا جاب لي la coupe. مليحة la coupe. ايه مليحه، السيد يخدم عليها عام باش يجيب coupe ولا يجيب وحده ولا زوج، وعجبو وجه حكيم يجيبها لي. يحبوك حبوك تفكروك، ما فيها والو. يا وديتي هي مع زوال وطارت. انت ولا غير مرض، اذا تفكروك ماشي ملاح، ما تفكروكش ماشي ملاح. وزيدي دوب هذاك فوضيل قال لي خويا منير ما قدرش يجي لك، قال لك اسمح له، ولا علاه نسمح له؟ واش فيها؟ خاوه موالفين يلعبوا كيف كيف، يخرجوا كيف كيف، فيها والو، خي تتوسوس. Is your birthday today؟ لا لا، هذا السردين اللي ندير فيه الحامد. ايه راكي تهضري l'anglais سيدي. لا لا، اليوم l'anniversaire تاعك. ça y est خاطر جابتك على مغيختك. روح نسمع في la sonnette. مانيش طرش، راني نسمع. يروح الباب. سي نور الدين، quelle surprise، مرحبا. على سلامتك. مرحبا. صحتك؟ بك. لاباس؟ ça va. ça fait un bail حبيبي، توحشتك. والله. إيه ça fait plaisir كي كنت على راس الرابطة وجيتي l'exemple du football algérien، vous avez donné les arbitres comme vous. الله يحفظك. راك مليح؟ والله الحمد لله، الله يهنيك، يسلمك يسلمك. معنا قهوه. الله يسلمك، يبارك فيك. صار اليوم السيد جات. جوز جوز نور الدين، مرحبا بك، جوز تفضل جوز، راك في دارك، مرحبا، انا نشد عليك، تفضل جوز جوز، روح تريح، صحيت. ايه والله راني فرحان بك يا سي نور الدين، مفاجاة كبيرة درت هذه. ما عندك ما تفاجأ، الواجب واجب، وعلى بالك انا مازالني بالاتصالات مع الاتحادية ونروح ساعة ساعة نشوف احبابنا، ما نساوهمش. الناس اللي خدمت. انا المفاجاة اللي قلت لك فاجاتني بها parce que جاني الصباح طفيل هذاك دوف joueur، les deux frères. آه les deux frères، ولاد فاميليا هذوك، من عادتهم يروحوا يطلوا على احبابهم، يطلوا هذوك، ils sont humains هذوك. المفاجاة الكبيرة دوك تشوفها. هذه هي مرت وليدي. الله يبارك، الله يبارك. جبناها من الانجليز. ربي يعمرها دار، الله يبارك. المفاجاة اللي قلت لي لو كنت جبد لك تشوف المفاجاه، هاي قدامك، تجبدها تشوف المفاجاه، نفكرك في الايام. شفالة هذه؟ حسرة هذه راهي عندها واحد 15 سنة، يعني أنا شافي على الماتش هذايا. الله الله يا حسرة، يعطيكم الصحة وكثر خيركم، والله كثر خيركم. شكرا، يعطيك الصحة. Vous méritez. ما شاء الله. Vous méritez plus، الله انت تستاهل، عطيت الكرة الجزائرية، عطيت، vous étiez parmi les ابرز الحكام، les meilleurs arbitres. والله درنا الواجب. الايامات. الواجب الواجب. وقول لي كاش نشاط، كاش مالك تحرك شويه؟ والله justement يعني جات المناسبه، كلفوني من الاتحاديه، يعرفوني انا embauché منه، مازال اتصالات مع الحكام، الله يبارك، مع les joueurs كدا، يعني كلفوني باش يعني نجوز ليك ونقول لك باللي رايحين ان شاء الله نديروا لك un hommage. يا ودي ما لموا الشمل les anciens arbitres احبابك و les anciens joueurs حتى باش نكرموك. يكثر خيركم. هذه الدنيا، اليوم رانا هنا وغدوه انسان. اشرب اشرب فنجان القهوة معايا، اشرب. حميد ريح ريح. هاك داير زوج بلايص، وين نريح؟ يا ودي ريح، وش زوج بلايص؟ بلاصة وماهيش عندي بالك كاع. اسمح لي. اسمح وليدي اسمح. لا شي انت قصتو قصتو. ما بكتش. واش من نعاس يجيك يا وليدي، واش من نعاس؟ كي تشوف الورد وتشوف الكادر وتشوف la coupe، انا توسوست. خص الكافور والكفن. يا سبحان الله، واش كنت نخمم؟ راك خممت يا. وهذه اللي يماك تقول لي لا لا توحشوك وحبوا يجوا يشوفوك، واختك تقول لي داروا لك عمره، فاميلتك ما داروها لكش. هذه تاع جنازه شيخ، قربوا لك الجنازة ديالك. ويماك لا لا يحبوك توحشوك جاو يطلوا عليك. واختك كي قلت لها علاش يديروا لي عمره، قالت لي فاميلتكم ما داروكش مليحة. استغفر الله. شوف الجزائر généralement كي تجوا رايحين يبعثوك العمرة شوية louche، وهادو ما تحركوش وحدهم، حركوهم. باينة باينة، هادو بالك ما يكونوا غير الجيران يا حميد. هو حركوهم ناس قراب. شكون هذا par exemple تقول لي قراب؟ شكون؟ ما على بالي. ما تقوليش تخلطتها لي. شداني انا لصحابك وين نعرفهم وين؟ يماك. يما تاع ماشي يا شيخ. ليلي تقرا خاطيها، راسي مخاطيه. يما بكوزينه ما تخرجوش داها. خممكش واحد plus مبرونشي بالبالون. باللارج. وين كان اليوم؟ ما شفتوش. انت شفتو؟ ما شفتوش كاع اليوم. ماشي مع وايدو. يا المؤمنين عاونوني بابا حكيم راهو مريض. يا المؤمنين عاونوني بابا حكيم راهو مريض. يعطيك الصحة اخو. يا المؤمنين عاونوني بابا حكيم راهو مريض. يا المؤمنين عاونوني بابا حكيم راهو مريض. ما تزغد ما تبوجي ريحنا براشي، كل يوم sujet يحكي على غاشي.